شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتأليف الحديث بتقدم ماكينة غلق أكواب موديل 706. ماكينة بتشتغل على كهرباء البيت العادية 220 فولت. بتلحم عندي جميع أنواع الأكواب والعلب، علب العصير وأكواب العصير وأكواب المية زي ما احنا شايفين اهو. نعبي عليها أكواب عصير. عندي الماكينة مزودة بثلاث مقاسات، يعني ده مقاس وده مقاس عندي وده أكبر مقاس فيه العلب الكبيرة. أبدأ أجرب المكنة بتاعتي على أكواب عصير. أحط الكوباية بتاعتي في المكان بتاعها، أدخل الدرج وبدوس باليد دي من 5 ل7 ثواني عشان تلحم معايا. وأبدأ أشوف الكوباية بتاعتي زي ما احنا شايفين، اللحام بتاعها قوي جدا ومش فيها أي تسريب. أبدأ أظبط الرول بتاعي عشان أعمل التجربة التانية عليها، ونبدأ نجرب الكوباية التانية عندي. أجيب الكوباية وأحطها في المكان بتاعها، بدخل الدرج وأبدأ أدوس على اليد. وادي عندي كوباية، اللحام بتاعها قوي جدا، مكنة سهلة وبسيطة الاستخدام، تشتغل على كهرباء البيت العادية 220 فولت. ماكينة غلق أكواب موديل 706 مقدمة لكم من شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتأليف الحديث. شرح أدهم محمد، فني كهروميكانيك، الفرع باب الشعرية.